صباح الخير. عندنا توا براتيكمون جمعتين ما حكيناش مع بعضنا، تلهيت شوية. اليوم الفيديو هذه ديديي لي انفورماتيسيان اون جينيرال، tous les ingénieurs en informatique et les diplômés en informatique اللي في وسط الجروب. ساعة قبل كل شيء تزيد في الديكور la carte du Maghreb arabe, ce qui correspond au marché. هذا السوق اللي احنا سونسي نبيعوا له، واللي هو سوق محلول لينا احنا، نظرا انه الناس في السوق هذايا الكل اللي فيه 100 مليون ساكن ils partagent les mêmes soucis وعندهم pratiquement les mêmes besoins. واللي ما يحكيش بالفرنسوية كدوزيام لونغ يحكي بالعربية كبريمير لونغ. دونك les applications informatiques نتاعنا نجموا نخموا انهم يمشيو للبلدان المجاورة، وينجموا يمشيو اليوم، ما فما حد شيء امبوسيبل. لو بوين الاول باش نحكيو فيه هو l'utilité des applications informatiques versus contre la généralisation des fonctionnalités. انتوما اليوم شوف في ناس دخلت في دي جروب اخرين عاملينهم ناس من الجروب هذايا يحبوا يصنعوا دي ابليكاسيون دي باز دو دوني وكذا و ان تروك كيما لينكدين و ان ريزو بروفيسيونيل وما الى ذلك. لهنا ماذا بيكم تكونوا فاهمين من الاول شنية لوتيليتي نتاع الابليكاسيون نتاعك للوتيليزاتور قبل ما انت تكسر راسك et tu développes. هذا شنو انت tu es bon انك tu développes une application، لكن قداش من واحد باش يستعملها وباش تكون له فريمون نافعه. والشيء هذايا سا دوموند ان سويفي، دونك ماهيش خدمه نتاع واحد وحده، خدمه نتاع برشا من الناس. واضح؟ اثنين، وهو لو بوين دو هذايا سي تري امبورطون سو كي كونسيرن لاكس ميتي. انت خويا انفورماتيسيان، لكنك باش تخدم خدمه نعطيك لو غران كلاسيك لا جيستيون كوميرسيال ولا لا جيستيون دو لا كونتابيليتي. قاري انت كونتابيليتي، تفهم لا بروسيدور كوميرسيال كيفاش تصير، وتفهم لا بروسيدور كوميرسيال الفرق فيها بين شركه اندستريال ولا شركه تجاريه ولا شركه ارتيزانال ولا غيره ولا سوسيتي دو سيرفيس، ما تعرفش. إذا كان عندك حل من اثنين، يا إما تقعد مع أهل المهنة وتسألهم، يا إما تمشي تخدمها الخدمة هذيك كاريمون، تقف بحذاها من الناس هذوك بنص شهر تخدم معاهم بيدك باش تفهم دو كوا ساجيتيل. ما كانش باش تخرج من ابليكاسيون اللي ما عندها حتى فايدة تبيعها للكليون والكليون في الآخر ما يستعملهاش وتلقى البيرسونيل ينبر عليك. L'interface homme-machine et la motivation de l'utilisateur contre les fonctionnalités complexes et la rapidité du calcul. الكلكم الله مصلي على النبي، vous maîtrisez tout ce qui est conception و diagramme de classe والجو هذاك والفرونت اند والاند فرونت محلاه الكلام. قداش من واحد منكم عمل ابليكاسيون وقداش عملت من يوتيليزاتور؟ زيرو. باش تقعدوا تخموا كيما نتوما هكا vous aurez toujours zéro utilisateur. إذا كانك ما تعرفش اش معناها l'utilisateur il a toujours résisté, il résistera toujours au changement، وعنده une paresse mentale كبيرة في مخه، ويلزمك تعطيه une interface homme machine simple qui lui convient ou تعرف qu'est-ce qui lui convient. زي تخدمها الخدمة هذيك، تشد انت في الباز دو دوني قوي قوي قوي، تجد لي زالغوريتم توبتيميزي l'application كانت تعمل تنجم تسربي 10 utilisateurs pour une dimension bien déterminée d'un serveur، وليت اليوم تنجم انت تسربي بها 100 utilisateurs pour la même dimension d'un serveur. Mais est-ce que réellement l'interface نتاعك il motive l'utilisateur؟ vous ne prévoyez jamais ça. علاش؟ خاطر l'étude نتاعك ناقصه من الاول. Le point اللي بعده l'importance du cloud computing, du SaaS
software as a service et les interfaces Android. توا في الجديد الناس متجهين لي زابليكاسيون صغار اللي على تليفونه ينجم il peut gérer son truc avec le minimum d'informations pertinentes اللي يوصلوا على تليفونه. إذا أنت من الأول ما تعملش لا كونسيبسيون اللي على الماشين الكبيرة على الأورديناتور تخدم منظمة، راك يا صديقي ما تنجمش تعطي حاجة باهية في الأندرويد. وكي انت خويا ناقص في توسكي ديزاين ارتستيك، عندك عباد تعمل الديزاين ارتستيك، ركبني خذك راك جيبه يختم لك الخدمه ويكسر كرايمو ب100 دينار، تلقى روحك عندك انترفاس مزيان وفصل وخيط كيما تحب. واضح؟ La sécurité des données et la confidentialité et l'éthique professionnelle. المشكلة ليزانفورماتيسيان في تونس تعرفوا شنيا؟ انه حاسبين روحهم انهم هما اذكى من العباد الكل، وانهم هما الميتريز تو، وانه حتى حد ما يلعبهم الا هما غالطين، خاطر هما يوليو اذكى كان من العباد اللي تثيقهم. هيك علاش الناس ما عادش تثيقهم، وهيك علاش الناس ما عادش تحب تخدم ديزانفورماتيسيان. وهيك علاش بيرسونيلمون خدمت في الدومين انفورماتيك 2003 2004 2007، وبعد سيبته من ليزانفورماتيسيان اللي ما يعطيكش كود نظيف، ما يعطيكش كود كومونتي، وبالنسبه لي لازم كي يخرج من البواط نتاعك يوحلك انت في الابليكاسيون ما عادش تنجم تعمل بها حتى شيء. نظفوا مخاخاتكم، اخدم خدمتك مريقله. 1 2 وقت الله تخدم على سيكوريتي دو دوني، مفتح سيكوريتي تمده، حتى لو كان لوتيليزاتور ولا السيد المولى الابليكاسيون موش انفورماتيسيان، حقه هذاك مش مزيه منك. ثالثا وهو الأهم لا كونفيدنسياليتي اللي حد ما يخمم فيها. الناس كي مدولكم خدمتهم هذاك السر، مش تاخذ السر هذاك وتركب عليه حكايه اخرى بعد تقول هاني انا عملت ابليكاسيون، بعد تلقى روحك انت حليت خدمت كلكم موا وسكرت كسرت المارشي كسرت روحك. نتخلوا في فيديوهات اخرين. نهاركم زين.